واخيرا درت لكم وصفه هذا الكيك. ما عليكم غير تبعوا معايا جميع المراحل ونبداو. اول حاجة بديت بها la crème pâtissière، وين خلطت البيض، السكر والمايزينا، زدت لهم الحليب سخون، درت كلش فوق النار. كي غلات نحيتها، زدت لها الزبده، la vanille، وغطيتها حتى تبرد. ناخذ دوكا la génoise اللي كنت شاركتها معكم في الفيديو السابق. استعملت ثلاث طبقات برك، وحده خبيتها، واستعملت هذه ال bombée اللي كتشوفوا فيها من الفوق. اذا لاحظتوا كانت كاينه une crème chocolat اللي فيها الحليب، السكر، مغرف صغيرة فرينه، الكاكاو. نحطوهم فوق النار، كي يغليو لنا نزيدو لهم الزبدة والشوكولا. هنا شوكولا اختياري. نحطوها même هي تبرد في حاجة كبيرة باش تبرد لنا تمتم. وننتقلوا دوكا لتحضير la crème diplomate، وين طلعت la chantilly مع الماء ومن بعد خلطتهم مع la crème pâtissière اللي كانت بردت. ضربوها قبل بال batteur. شوفوا كيفاش درت، خلطت كل حاجة وحدها ومن بعد خلطتهم مع بعضهم. نجيبو دوكا disque، هنا disque ما تقولوليش اذا ضروري ولا لا، لا يساعدكم بزاف. نشربوا la génoise تاعنا بال sirop، نديرو الطبقة الاولى فيها la crème.